بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونس عند وحشتي، يا صاحب عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياث عند قربتي، يا دليل عند حيرتي، يا غناي عند افتقاري، يا ملجأي عند اضطراري، يا معين عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم صل على محمد وآل محمد.